نقول رمضان كريم عليكم ونودع الاكل بالنهار، وبما انه اليوم اخر يوم وراح يجينا رمضان وهذا اخر غدا لازم نودعه بوداع يليق به. نحط هاي العزيزة بالجيب وننطلق. وبما انه بالعراق ماكو شيء احلى من الاكل، نروح ونشتري اطيب اكله، وانا برايي ماكو اكله اطيب من السمك. بالبداية يشكها وبعدين يحطها بالشوايه والنوب يترسها ملح وبعدين يحطها على النار ويقول لك انتظرها 10 دقائق وتنشوي. بس انتم مثل ما تعرفون ماكو عراقي يلتزم بموعد، الساعة يسويها 5 دقائق. هنا لقيت عبود يشتغل بمحل مال مخضر، قررت ما اطلع منه وايدي فارغه. شو هذا ضاج وقال لا محلل ولا موهب وان شاء الله تحترق بيهن بيوم القيامه، عبالك ماخذ منه لكزز وما مطي فلوسها. هنا بعد ما تنشوي السمكة يحط لك اياها بعلاقة ويقول لك شفيني شرك، وسمك وما ويا طرشي ما يسمى سمك. وهنا يكمل اخر غدا قبل رمضان. نقلل هذا مرة خصتك ونشلعه ونشمره هنا، وهالمرة صدق تمنيتكم وياي. ولا يهمكم، وهاي اللفة راح اهديها لكم. وعلى ما اخلص اكل انتم دوسوا على الشاشة مرتين وطقونا بمتابعه، واكيد ما ننسى اللبن لان صدق خرافي وتحديدا ويا السمك. ومن قد ما.